السلام عليكم خوتي. في الفيديو تاع اليوم رايحين نشوفوا كيفاش نبدلوا التيو كي يكون مقطع كيما هذا. بسم الله، نفتحوا البومبا، ليفيس تاع البومبا. ماشي حاجة واعرة باش تبدل تيو، بعد ما نفتحوا ليفيس تاع البومبا نطبعوا التيو تاعنا منها. نطلعوا الماشينة تاعنا باش تجينا الخدمة تاعنا. التيو اللي راح نبدلوه هو هذا، نفتحوه منها. نجيبوا اللصقة هذه باتكس، ونديرو البومبا، خلوها تنشف شوية. نديرو في لي دو كوتي، هذا والكوتي الدوزيام تاع التيو اللي راح نمونطيو. هايديك الكوتي تاع التيو الدوزيام نديروه هنا. فوالا هكذا نكونو كملنا موطون التيو. حاجة مكاش قاع، حاجة سهلة. سلام صاحبي. ونمونطيو لي فيس تاع البومبا اللي قلعناهم الاولى.
فوالا خالتي، هذه هي الطريقة باش نمونطيو انبوب بلاستيكي تيو تاع الماء.